attendu. زيدو بعدا خصكم تعرفوا واحد القضيه باللي بغيت نقول لكم باللي راني فرحان اللي راني معاكم اليوم. 30 عام وانا نغني، هذه اول سهره عندي في بركان وانت تشوف. وانا بركان عندي فيها كاع لا فامي ديالي، كلشي لا فامي ديالي بركان. قبل ما نبداو الاغنيه اللي موراها بغيت نقول لكم باللي حنا ماشي غير بركان اللي فخوره بالنهضه البركانيه، ولكن كاع سكان الجهه المنطقه الشرقيه فيال وفخورين بهذا الانجاز ديال النهضه البركانيه وهذا الكاس الجميل اللي راه حدانا راح نشوفوا فيه هذا. نتمنوا لهم ان شاء الله التوفيق، نتمنوا لهم ان شاء الله القاب اخرى، ونتمنوا لهم ان شاء الله كؤوس اخرى ان شاء الله، وعلاش لا حتى المولوديه وكل شيء ان شاء الله المغرب والمنتخب الوطني ديالنا حتى هو. واش نغنيو؟